يا رسول الله شوقي لا يحسن في فؤادي ذكرك المسك كل يوم. كلما ضاقت بي الدنيا أتيتي أستريح بذكرك الحلو الجميل. يا حبيب الله يا طه الأمين، أنت نور في دروب التابه. قد أتى القرآن فيك منزلا رحمة تهدي قلوب العابدين. وجهك البدر الذي لا ينطفئ، حبك الصافي بدربي مشرق. صوتك العذب إذا نادى الهدى، فيه دفء فيه طهر فيه ثقة. كم بك الآلام تسكن في الحشا، وبرؤياك الأمل فينا انتشى. كم دموع العشاق في الليل سكبوا، كلهم قالوا هو الحب النقي. في غزاة كنت سيفا لا يلين، وفي رحمة كنت صدرا للحنين. علمت الناس المروءة والصفا، وأقمت العدل بالقول المبين. يا إمام الرسل يا تاج الورى، ذكرك المحفوظ في القلب سرى. كل حرف قلته صار الهدى، وحديثك مثل نور قد جرى. حين أمشي بين هم وابتلاء، أذكر المختار فالقلب تصفى. يا طبيب النفس يا بلسم جرح، حبك دوائي وسري والشفاء. لم أرى الدنيا جمالا دون ذكرك، كل نبض في فؤادي من عطرك. يا شفيع الخلق يا نبع الحنان، بك سر كوني يا ضوء الأمان. اصطفاني الله حبا كي أقول يا رسول الله شوقي لا يزول. صل يا ربي عليه كل حين، في صباح في مساء في حنين.